وصفتنا لليوم عشوة سريعة ولذيذة بطريقة جدا سهلة وجدا لذيذة. في قصدير مع ورق الزبدة حنزل حبتين من الثوم، أضفت عليهم زيت الزيتون ورشة ملح، أقفلها وأدخلها قلاية هوائية لمدة نص ساعة. احتجت لي زبدة وزيت الزيتون، أضيف عليهم ملح وفلفل أسود وبابريكا والفلفل المجروش، أضيف عليهم البقدونس. وبعد ما طلعت الثوم من القلاية هوائية حبدأ أطلعه بهذه الطريقة. بعدها حبدأ أهرسه لحد ما يتكون معايا خليط كريمي. هستخدم هذا الخبز، استخدموا أي حاجة حتى لو الصامولي. حبدأ أنزل خليط الثوم اللي عملته وبعدها رشة من الجبنة وخلاص أدخلها الفرن وخلاص كده عشان صار جاهز. من جد الخبز مرة سهل ولذيذ، قدموها جنب أي نوع شوربة، من جد مرة لذيذة وبالعافية عليكم، لازم تجربوها.